وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله جميعا من النار. سبق أن كنا نتحدث عن الأخلاق بصفة عامة وتطرقنا لآفات اللسان وقلنا إن اللسان أخطر وأشر من جميع الأعضاء، لأنه يخوض كما قلنا في المسموعات والمرئيات والملموسات والمعقولات، يخوض في الخير والشر والحق والباطل والكفر والضلال، ويخوض في كل شيء. لذلك كان الشر من الجوارح كلها، ومن لطف الله خلق لنا لسانا واحدا وفرجا واحدا. سبحان الله، اللي في الشر خلق الله واحد، اللي أكثر ما فيه شر خلق واحد، واللي أكثر ما فيه خير خلق اثنتين. فالعين فيها خير كثير، تنظر في آلاء الله وفي ملكوت الله وفي كتاب الله، والسمع كذلك في اثنتين، لأنه يسمع كلام الله أفضل ما فيه شر، ولكن شره بالنسبة إلى خيره نعم يعني ضئيل جدا. نعم، لكن اللسان شره أكثر من خيره. نعم، وكذلك أي سبحان الله، لو خلق الله لسانين ايش كنا نعمل؟ ولو خلق الله فرجين ايش كنا نعمل؟ فرج واحد تخبثت وتنجست وتقذرت بفرج واحد. كيف لو كان لنا فرجان ايش كنا نعمل؟ نسأل الله السلامة والعافية. فأفعال الله كلها حكم، وأقوال الله كلها حكم وأسرار. نعم، اللسان، نرجع إلى اللسان خطره كما قلنا الشر من خطر كل جارحة، ولذلك يقولون إن الجوارح كلها تناشد اللسان كل يوم، تناشده وتقول له اتق الله فينا فإننا بك إن استقمت استقمنا وإن اعوجيت اعوججنا. ولذلك جعل الله على اللسان رقابة خاصة. نعم، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فهذا تهديد لنا ووعيد شديد. ما يلفظ من قول إلا خير ولا شر إلا لديه رقيب يراقب كل لفظة صدرت من فيك، عتيد حاضر لا يغيب أبدا، فهو يسجل. وإن عليكم لحافظين كرام كاتبين يعلمون ما تفعلون ويشهد عليهم ألسنتهم. بدأ باللسان. فاللسان إخواني للسان آفتان خطيرتان.
آفة النطق، آفة الكلام، وآفة السكوت. فالمتكلم بالباطل شيطان ناطق، والساكت عن الحق شيطان أخرس. نسأل الله السلامة والعافية. والناجي من ضبطه بالشرع، رباه على طريق الله، على كتاب الله، رباه على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا هو الناجي. صار كثير. ولذلك كما قلت سابقا أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان يدلي لسانه ويلويه ويقول هذا الذي أوردني الموارد، هذا الذي ورطني. وأبو بكر الصديق أفضل الناس بعد الرسل عليه الصلاة والسلام. وابن مسعود رضي الله عنه كان يقسم بالله ويقول بالله الذي لا إله إلا هو ما شيء أحوج إلى السجن أكثر حياتي من اللسان. ولهذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم اضمنوا لي 6 أضمن لكم الجنة: اصدقوا إذا حدثتم، بدأ به، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا اؤتمنتم، واحفظوا فروجكم، وكفوا أيديكم، إلى آخره. هكذا الحديث. ويقول عليه الصلاة والسلام إن الله حرم عليكم، نعم، وأد البنات، إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنعا وهات، وكره لكم قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال. كم نظل في مجالسنا في القيل والقال، قال فلان، قال علان، قالت فلانة في فلان، قال يعني هذا القيل والقال هو الذي ورطنا. قد تجد الإنسان من الصالحين ولكن والعياذ بالله لسانه يحصد به كل شيء، يحصد به الأخضر واليابس، نسأل الله السلامة. هذا يعني الشريف فينا والفاضل فينا، نعم، والتقي فينا ما يتقي الله باللسان، نسأل الله السلامة والعافية. لقلنا اللسان قد يبطل صلاتك ويبطل إيمانك وعقيدتك، لسانه يبطل حجك ويبطل صومك ويبطل لك كل شيء، اللسان، والعياذ بالله. إذا إخواني الكرام، الله عز وجل يقول في القرآن الكريم وقولوا للناس حسنا. يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، قولا جميلا، ما تقول سوءا. وأفضل الكلام كلام الله، وخير الهدي، وخير ما قلته أنا، وخير ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، قولا جميلا. إيش الجزاء؟ يصلح لكم أعمالكم، جميع الأعمال يصلحها الله. احفظ هذا اللسان، احفظه، ربنا يسدد خطواتك كلها. ولهذا قلنا في الحديث السابق لما أشار الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ لما قال له ايش قال له؟ كف عليك هذا. قال أنا آخذ بما تنطق بها ألسنتنا. قال وهل يكب الناس في النار على وجوههم وعلى مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. هذا اللسان. إذا إخواني الكرام، رب العزة يقول لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بالناس. كثير من الناس يجتمعون على الشر
يجتمعون على قول الخنا، على قول ما يسيء، ما يكدر عليك صرف حياتك، قول من مجامع لا خير في كثير مما نتناجى به ونتحدث، لا خير فيه. جميع مجامعنا وجميع لقاءاتنا وجميع أحاديثنا كلها أشعار بكلام الله عز وجل، لا خير فيه. في الكلام الذي نقوله والحديث الذي نتحدث به مع بعضنا كله شر بشهادة الله، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. السد هذا والله كله شر. إذا مجامعنا ماذا فيها؟ نسأل الله السلامة والعافية. ويقول لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وسيأتي إن شاء الله نتحدث عنه. إذن والله عز وجل يقول وقل لعبادي يقول التي هي أحسن. شو آيات كثيرة في هذا المعنى. نعم. وأخطر ما فيه والعياذ بالله هو اللعن. كثير من مجالسنا تجد آخر يقول لعنة الله عليه، فلان لعنة الله عليه، ولده لعنة الله عليه، فهمت؟ المعزة والبقر بلادية لعنة الله عليه، القطة لعنة الله عليه. ايش يعني؟ ولذلك يقول الرسول صلى الله عليه وسلم أطلعني الله على النار فرأيت أكثرها النساء. قيل ما يا رسول بما يا رسول الله؟ قال بكثرة اللعن. فهمت؟ كثرة اللعن وسوء العشير، أمران اثنان. ايه سوء العشير؟ خلوا لو دمت مع المرأة 70 سنة 60 سنة ثم رأت شرا قالت ما رأيت خيرا قط، تكثر العشير وتكثر اللعن في ولدها، في بنتها، في ابنها، فلتها إلى آخره، في القطة، في الكلب، في المعزة، في البقرة، اللعن والشتم. هذا لا يجوز. ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش، نسأل الله السلامة، ولا الفاحش. كثير منا يقول في الكلام ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش. لعن المؤمن كقتله، اقتله اللحن سواء، القتل فضيح، فكأنما قتل الناس جميعا. اللي قتل نفس واحدة فكأنما قتل الناس جميعا. شحال الآن في العالم من مليار؟ شحال اللي يقتل واحد كأنما قتل 7 ملايين. هذا موجودة. واللي قبل واللي بعد وحدتكم الساعة كأنما قتل الناس جميعا من آدم إلى المسجد الصور. اللي قتل نفس واحدة كأنما قتل كل ما خلق الله من الناس. العياذ بالله، نسأل الله السلامة والعافية. فكأنما قتل الناس جميعا. ولعن المؤمن كقتله سواء، إذا لعنته كأنك ذبحته. ويقول اللعانون لن يكونوا شفعاء ولا شهداء يوم القيامة أبدا. لا تلعنوا بلعنة الله ولا بغضبه ولا بالنار. ما تقولش الواحد غضب الله عليك أو لعنة الله عليك، نعم، أو سخط الله عليك أو بالنار، الله يجعلك من أهل النار. هذا لا يجوز يا إخوان. لا تلاعنوا بلعنة الله ولا بسخطه ولا بالنار. سمع الرسول صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق رضي الله عنه يلعن إما دابة أو معتادة، قال الصديقون واللعانون لا يجتمعان أبدا، والصديق لعان أبدا لا يمكن أبدا. نعم، ما ورد في الشرع لعنه فيجوز لعنه. فالله الرسول صلى الله عليه وسلم لعن كثير من أفعال من أصحاب فعل الشر. قال لعن الله أكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه، وقال هم سواء، جميع من يساعد على الربا إلا وهو ملعون.
لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه، وقال الخمر لعن 10. لعن الله الخمر وبائعها ومبتاعها لكشرها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه وآكل ثمنها، لعن 10 عليه الصلاة والسلام. ولعن الله النامصة والمتنمصة. ايش النامصة؟ هذيك اللي كتعدل الحواجب، كتاخذ مع شي واحد الموقاش وكتبدا تنسف هذه بطالي طلع من هنا كذا، حرام من تغيير خلق الله. لعن الله النامصة والمتنمصة والواشمة والمستوشمة. المشم كتعرفوا المشم هي الفاعلة ولا المفعول به؟ والواشمة والمستوشمة والنامصة والمتنمصة، النامصة والمتنمصة والمتفلجات للحسن، كل كيعبدوا الفلجون باش يتمدحوا بالفلجون جبت الإذان. وكيف الرواية والقاشرة والمقشورة. لعن الله القاشرة والمقشورة. شكون القاشرة؟ هي الفاعل، والمقشورة المفعول بها. القاشرة هي اللي كتجيب ديك المصاحف وكتدي حكمة او ديك البلانشا، كيعملوا البلانشا هي معها 70 سنة 60 سنة وكتبقى بلانشا خاطر كتصير كأنها بنت 30 سنة ولا 40 سنة 15 سنة. عذر بالله يلعنها الله لأنه من صغير خلق الله. كتبقى تحك في وجهها تفهم في هذا الى اخره، هذا النموش هذا ما تعرفش الله هذا، وديك المصاحف نسال الله السلامه والعافيه. يعني ديك المصاحف شنو هما ديك المصاحف؟ افضل نوع في المصاحف الدهن اللي كيدهنوا به هو ديك الشكاره